السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسعدني أنني نستضيف الناخب الوطني وليد الركراكي. مرحبا بك وليد. السلام عليكم سي هشام، كي داير؟ الحمد لله، أنت بخير؟ الحمد لله. مرحبا بك وليد، وكنشكرك لأن يعني حاضر معنا وغتواصل مع الجمهور المغربي، وحنا غنحاولوا نهضروا بالدارجة باش نوصلوا كل شيء للجمهور، لان الجمهور اشياء كثيرة بغى يعرفها. المشاركة ديال المنتخب المغربي، كيفاش كانت هذه المشاركه، الخروج، امور كذلك المستقبل ديال المنتخب الوطني المغربي. فكنشكرك على الحضور. في البداية وليد الركراكي، الجمهور المغربي يعني لما وصلنا للنصف النهائي ديال كاس العالم والفرحه اللي عشناها جميعا كمغاربه، كل شيء كان كينتظر هاد كاس افريقيا، خاصها تدخل الخزينة ديال المغرب، خاصنا نفوزوا بها. كيفاش عشتي خصوصا هذا الخروج وهذا الامتعاض ديال الجمهور المغربي؟ هو اول حاجة بحال اللي قلت، سمحوا لينا، كنا بغينا حتى حنا نفرحوهم، نعيشوا هذه الفرحة اللي دوزنا في كاس العالم. درنا الجهد ديالنا الصراحه، وملي رجعنا كاملين كنا مقلقين. اول حاجة اللاعبين الاوليين حتى هما بقات فيهم، حنا staff، الجامعة والجمهور في حقه يكون مقلق في هذا الوقت. علاش؟ كان كيتسنى بزاف ما الفرقة كنا مامنوا نجيبوها من كوت ديفوار. كان des détails اللي ما خلاناش ندوزو نفرحوا هاد الجمهور، وبقات فينا صراحه. ملي دخلت مازال اليوم مقلق على هاد النتيجه. كنا vraiment بغينا نفرحوا هاد الشعب parce que كيستاهل، شحال ما فرحش في هاد Coupe d'Afrique. الحق ما كتبناش، درنا des erreurs، كنهز la responsabilité انا الاول. ديما كنقولها، المدرب ملي كان الرباح اللعابه هما اللي داروا كلشي، ملي كان الخسارة انا اللي خصني نهز la responsabilité. علاش؟ انا اللي اخترت هاد اللعابه، انا اللي اخترت هاد la stratégie، انا اللي اخترت كلشي، وكنت كنامن بهاد la stratégie وما وصلناش اللي بغينا. نعم، هذه شجاعة منك وليد. غادي نتحدثوا على اشياء كثيرة وعلى نقاط كثيرة وليد الركراكي. في البداية يعني المنتخب المغربي صاحب انه توفرت ليه كاع الظروف، يعني احنا كنا معكم في سان بيدرو، فندق يعني من اللي تم تجهيزه، واحد من احسن الفنادق. واش ملي مشيتوا كيفاش؟ لان خصوصا كاين اللي تحدث على يمكن جلستوا بزاف، تقريبا 15 يوم التحضير لنهائيات كاس افريقيا. واش هاد يعني الحضور ديالكم مبكرا كان في صالح المنتخب المغربي، او ان بان لكم بان كان بامكان ان يمكن المدة تكون اقل؟ كيفاش شتي على الاقل التحضير ديال المنتخب المغربي للنهائيات وحنا في سان بيدرو؟ لا لا، ما كنشوفهاش هيدا، بالعكس. مشينا بدينا la préparation، بدينا يمكن 15 يوم قبل الماتش الاول. مشينا يمكن نهار 7، 10 ايام قبل الماتش الاول، باش نولفوا على justement الجو ديال سان بيدرو، parce que الناس يمكن ما عارفين بحال الجو في سان بيدرو كان واحد الرطوبة ديال 80% ويمكن 35 degrés، donc واحد الحرارة اللي ما يمكنش. وبحال اللي كنقول، باش تولف كان خصنا نمشيو قبل. من بعد كان بزاف فراقي اللي بداو يمكن قبل من حنا، donc ماشي غنملو، ما كانش une excuse particulière على هادشي. درنا la préparation اللي كان خصنا نديرو، درنا match amical لهيك، كلشي كان مزيان. d'ailleurs حتى الاخر les poules كنا الاولين في les poules، donc حتى الماتش ديال جنوب افريقيا كلشي كان غادي مزيان. كنا كنتسناو اكثر من الدراري في le style de jeu، في l'efficacité وكلشي. بالحق كلشي كان غادي، ما كناش كنامنوا ملي مع جنوب افريقيا كنا غنقصاو. بالحق هي هذه الكره، بالحق la préparation ديالنا مزيان بالعكس، وكنا في les conditions. صراحة الجامعة دارت لي عليها، حطتنا les meilleures conditions possibles باش نكونوا في المستوى ديالنا. نمشيو نقطة نقطه. اول مباراة جمعتنا مع منتخب تنزانيا، النتيجة كانت مزيانه 3-0، اهداف ديال سايس، ديال اوناحي، وكذلك ديال يوسف نصيري. انك تدخل وتاخذ ثلاثة النقاط كانت مزيانه. كيفاش شتي هذا اللقاء؟ وانه واش كبان لك انه الامور هذيك الساعة غادا في الطريق الصحيح؟ لا، ماشي غادا في الطريق الصح، parce que كان des détails اللي في الماتش الاول ما كناش في المستوى ديالنا. بحال دينا الخدمه ديال الفرقة كبيره، ربحنا بثلاثه، ربحنا الماتش الاول اللي ما كانش سهل. ديما الماتش الاول، وشفتوا في هاد la Coupe d'Afrique les surprises اللي كانوا، donc دينا الخدمه، وكنت كنامن ملي اكثر les matchs غيزيدوا اكثر غنزيدوا في المستوى ديالنا. وهذا هو اللي كنتي تحدثي عليه. انا باقي عاقل بان ثلاثة ديال النقاط هي المهمة في اول مباراه، ولكن المستوى بقيتي دائما كتامن بانه غادي يكون احسن في الماتش اللي جاي امام الكونغو وكذلك امام منتخب زامبيا. هي هذه. بحال ماتش كونغو ما كناش في المستوى ديالنا، يمكن الماتش اللي ما كناش في المستوى ديالنا، اما في le côté technique اما في le côté athlétique، بلا ما نتحبعوا على الجو. لعبنا مع الجوج واحد الماتش اللي كان صعيب على الدراري، على كاملين، بالحق على جوج فراقي. بحال هذا الماتش تقدر تقرا بجوج شوفات. Première mi-temps عندنا les occasions باش نقتلوا الماتش، ما قتلناهاش، وفي deuxième mi-temps رجعناهم وكنا نقدروا نخسروا الماتش. Donc التعادل كان يمكن logique، بحال ما كناش في المستوى ديالنا اللي كنا كنامنوا في هذا الماتش ديال الكونغو. بحال في الاخر، بحال اللي كنقول لك، ديما كتحبع في شي حوايج، كتقول راك عندك فرقه كبيره، بعدا جبتي التعادل وراك غادي في les classifications. علاش في les groupes ديما كتامن غير دوز الاول وتكون premier؟ هادشي اللي كيامن في هاد la compétition. نعم، دخلنا كانوا les blessures، كان الاصابات خصوصا ديال نصير مزراوي. دخلنا بالتشكيله في لقاء تنزانيا: الشيبي، سايس، نايف، حكيمي، املاح، مرابط، اوناحي، زياش، نصيري، زلزولي. مشينا للمباراة ديال الكونغو الديمقراطيه، تم تغيير زلزولي، دخول بوفال. في اللقاء الثالث اكيد كان هناك متغيرات. القراءات ديالك ديال كل مباراة نبغوا نقربوها للجمهور الكريم، ديال هاد التغييرات ديال اللاعبين. كاين اصابات، ولكن واش كاين قراءات اخرى اللي كتشوفها ديال دراستك ديال كل منتخب وكل لاعب اللي يمكن انه يكون صالح لهذه المباراة ويمكن ما يكونش صالح لمباراة اخرى؟ لا، ما كنفكرش هيدا، كنفكر على la compétition. كنشوف اللي يقدر يعاون على هذا الماتش، le profil ديال le joueur. زرزوري ماشي هو بوفال، زياش ماشي هو عدلي، ال profil ديال تيسودالي ماشي ديال النصيري. كنشوف على les profils وعلى الماتش كيفاش كنشوفو وكيفاش يقدر يكون. Donc من بعد عندك des changements، بحال اللي قلتي، كاين des blessés، كاين اللي كانوا مرض، اللي كاين اللي جات لهم une grippe، donc ما يقدروش يبداو ولا ما يقدروش يكملوا. Donc voilà، les choix كانوا ما هادو. كنا ب 27 لاعبين، كان عندي le choix، و les choix اللي درت je les assume. اليوم يمكن درت شي غلط، ديما كنقولها، و d'ailleurs ملي خرجنا من ال huitième de finale، ça veut dire درت غلط. انا مع staff كنامنوا بها وكنقبلوها وكنخدموا عليها وكنبغيو نفهموا les petits détails اللي ما خلاوناش نمشيو بعيد في هاد la compétition باش نقدوهم pour le futur. هذه هي الفكرة ديالي. Condition physique، الجانب البدني، وليد، كانوا اللعابه، بانوا اللعابه كلهم كانوا حاضرين بالشكل اللي خصهم يحضروا فيه في كاس افريقيا؟ لا، بالحق ما كانش la logique. شفتي هاد le côté physique، ولا مشيتي بعيد في la Coupe du Monde، مشينا مع شي دراري اللي ما كانوش كيلعبوا في les clubs ديالهم واللي ما كانوش حتى titulaires، وكاينين اللي كانوا رجعوا من blessure بحال اكيرد، ودرنا واحد Coupe du Monde اللي في مستوى واللي حتى واحد ما يقدر يحسب اللي نكونوا نقدروا نديروا هاد الشيء. زياش ما كانش كيلعب في تشيلسي، ولا مشيتي بعيد، املاح في ديك الوقت كان في la réserve ديال ستاندار. كان بزاف ديال الحوايج اللي ما عندهاش la logique. Donc في هاد la logique ديال la condition physique، حنا خدمنا مزيان بان لي. واش c'est le côté mental، واش c'est le côté physique؟ على هادشي كنقول لك مازال خصنا نديرو un bilan. عندنا les données GPS، مازال كنخدموا على ال bilan athlétique، واش كنا في المستوى ديالنا، واش كاينين اللي ما كانوش في المستوى ديالها. هادي le temps غتعطينا le résultat. Mais moi je pense que صراحه، باش نخليو le côté اما physique ما tactique، c'est peut-être le côté mental. في هاد la compétition، مع هاد الحراره، مع هاد الجو، مع هاد la compétition، il faut être à 200% mentalement. واش كنا في المستوى ديالنا؟ واش حنا staff ديالنا كلشي باش نكونوا في مستوى؟ هما هادو les questions. Donc ملي ما دوزناش، ça veut dire ما كناش في مستوى حنا ال staff. Donc كنهزو la responsabilité. ديما كنقولها، ما غاديش نتبع دابا مور السيمانة ولا 10 ايام. مباراة الكونغو الديمقراطية انتهت بالأمور ديالها 1-1، ولكن اللقاء ما سالاش بهذا الشكل. العميد مبيمبا وما وقع بين وليد الركراكي وهذا اللاعب، بعد ذلك التوقيف ديال وليد الركراكي من طرف الاتحاد الافريقي، واللي جا تقريبا وحنا كنا معكم ساعتين تقريبا قبل بداية المباراة ديال المنتخب زامبيا. كيفاش شتي هذا التوقيف وكيفاش شتي هذا يعني الاحتكاك؟ وحنا كنعرفوا وليد الركراكي كيف داير مع هذا اللاعب، لاعب مبيمبا. يمكن شي حاجة اللي مع الوقت انا يمكن اللي درت غلط. مرة مرة كتبغي تمشي بالنية ديالك تسلم على اللاعبه ولا على les entraîneurs، ديما كنديرها. يمكن التوقيت اللي كنديرها ولا ال moment اللي كنديرها ماشي مزيان. بحال كنتعلم، بحال اللي كنقول مرة اخرى، بحال اللي قلت، اللاعبين عمري ما غادي نقرب منهم وسالات، ما كانش شي حاجه. حسن النيه. لا، بالنية الصراحه، وما عارفينها. في الاخر حيدوا لي la suspension. غير يمكن ما كانش خصني نشبر له يدو ونقول له شوف شوف فيا باش تحتي لي شوية ديال الاحترام. بحال هذه كطرا في الكره، مرة مرة كتكون سخون في الاخر الماتش. بحال حتى هذه يمكن ما عاونتش الفرقه، ما عاونتنيش. انا عاديه، يعني وليد، كنشوفوا المدربين كيدخلوا كيسلموا على اللاعبين. ولا في التوقيت فين ينزلوا علينا وينزلوا على الفرقه، وانا le rôle ديالي هو ن protéger اللعابه ون protéger المنتخب في هذا الشيء، ما ندخلش شي مشاكل خاوي في هذا la compétition. يمكن مع دابا مع le recul يمكن درت هذا الغلط بالنيه، ماشي شي حاجه، ماشي مشيت ضربت لاعب ولا درت. هما هزوها هيدا باش. باش يدخلونا المشاكل في الفرقه. بالحق حتى هذه ما كانش خصنا تبرزتنا اكثر من هذا الشيء، وما برزتناش بزاف. يمكن اللاعبه يمكن حسوا بها شوية في الماتش ديال زامبيا، حق حسوها مزيان parce que كانوا باغيين يربحوا هذا الماتش عليا، و donc هزيتها ب le côté positif. ومن بعد دخلت في l'ordre، علاش دخلت في huitième finale، donc ما كانش مشاكل من بعد. نعم، اكيد انه وهذا يعني وليد تحمل مسؤولية في الاختيارات، تحمل مسؤولية مع مبيبا. على اي كنمشيو لمباراة زامبيا، وليد الركراكي ساعتين قبل المباراة ما غاديش يكون، غادي يكون رشيد بن محمود واللي غادي يجلس وغادي يكون التواصل معاه من منصة شرفيه. مباراة اللي يمكن انتظرنا بانه يكون فيها تغييرات، انه اللاعبين يمشيو يمكن يرتاحوا، ولكن تابعنا بان تقريبا l'ossature ديال الفرقة كان حاضر، بما فيها حكيم زياش، وحكيم زياش اللي تصاب في هذه المباراه. شنو واش كنتي كتنتظر بان تربح وتبقى في سان بيدرو؟ واش تربح وانك اللي جات المنتخب اللي جا انك تواجهه، وان ما كانش عندك قراءات اخرى انني نريح اللاعبين، وديك الساعة الا ربحت ولا مثلا حتى ديت الرتبة الثانية غادي ننتظر المنتخب؟ شنو قراءة اللي كانت ديال وليد الركراكي في هذه المباراة اللي انت كنتي غايب عليها؟ لا، بعدا كان خصنا نربحوا باش نساليو الاولين في ال groupe، باش تكون عندنا حتى حنا le tirage مزيان، نلعبوا الثاني ديال ال groupe ديال جنوب افريقيا، ومن بعد باش نبقاو في سان بيدرو باش ما نسافروش. donc كان بزاف حوايج اللي حنا ما مشيناش باش نشوفوا مع شكون غنطيحوا. اللي كان كيهمنا هي نساليو premier ديال ال groupe. ديما كنقولها، خصنا ديما نشوفوا الاول ديال la compétition وما نخافوش. مشينا بهذا الاختيار و j'ai pas de regrets. من بعد قلتي l'ossature، السايس ما كانش لاعب، ملاح، الناصيري ما لعبوش الماتش، دورنا quand même شوية الفرقه. كان دخول عطية الله، دخول الصباري، دخول الكعبي. في الوقت كان الاحتفاظ بزياش، احتفاظ بوفال. كنا ننتظروا يمكن اراحه حكيمي، يمكن اراحه امرابط، يمكن اوناحي، يمكن نيف، يمكن بونو، اللي كلهم كانوا لاعبين، ونشوفوا لاعبين اخرين. هي بالحق المشكل ديال هاد la compétition، souvent كنديروا غلط مرة مره. ملي كدور الفرقة كاملة كتبقى déjà مور هاد الماتش، بقينا 5 ايام قبل le huitième finale، donc ولا ما كانوش لعبوا هاد الماتش كانوا غيبقاو علين سيمانه ولا 8 ايام ولا يمكن اكثر، 8 ايام قبل الماتش ديال ال huitième. donc كتهز aussi un risque على ال manque de compétition ديال اللاعبين كاملين، ومن بعد تقدر توصل ال huitième finale وما عندهمش ال rythme ديال la compétition. donc non, c'est une fausse excuse. يمكن حكيم la blessure ديالو هي اللي كتخلينا نقولوا علاش ما دورناش. بحال شوف في الاخر حكيمي لعب، بونو لعب، وكانوا في المستوى ديالهم من بعد ولعبوا ال huitième finale. غير la blessure ديال حكيم اللي تقدر تبقى لنا، علاش هو اللي كان يمكن le joueur clé ديالنا، اما في هاد la compétition اما ديما، ويمكن كان خصنا نرتاحوا. بالحق هو كان باغي يلعب، حتى انا كنت باغي نلعبوا، علاش شحال ما كانش لعب مع غالاتا سراي، وعلى le rythme ديال la compétition كنا باغيين نهزوا ال rythme، وكنا متفقين معاه باش يلعب غير une mi-temps. في الاخر la blessure ديالو جات 5 دقائق قبل la mi-temps، ما كتباتش. وما انا ماشي ما هادشي ملي كنرجع اللور نقولوا لا ما كانش لعب، علاش ولا ما كانش لعب. كان يقدر يتبليسا في l'entraînement، بحال بوفال تبليسا في l'entraînement، زياش كان يقدر يتبليسا في l'entraînement، شي واحدين اخرين. قلقك هادشي شويه، وانت خصوصا تحدثتي دابا لنا كيف ما قلتي، النتائج لما كتكون مزيانه راه ديال المدرب، لما كتكون او ديال الجمهور اللي كيتابع، لما كتكون يمكن النتائج شوية خايبة فكيبقى المدرب كيتحمل المسؤولية كيف ما قلتي. ولكن واش ما قلقكش انه اصابه ديال حكيم زياش، اصابه ديال سفيان بوفال اللي بعدته يعني على النهائيات، نصير مزراوي الله غادي يرجع، كلها وهادو لاعبين اللي كان كيعتبرهم وليد الركراكي هما ال clé، هما المفتاح ديال اللاعب ديالك؟ بحال نصير par exemple، ما فهمتش انا على نصير كيهضروا. نصير من الاول، انا ملي درت la liste كنت كنهضر على نصير، mais le plan ديالنا هو يرجع في le huitième de finale، ووجدنا نصير باش يكون موجود في le huitième de finale، وهادشي اللي طرا. كانوا يقدروا الناس يهضروا ولا ما كانوش شافوا في huitième finale باش يقولوا علاش جابوا ماشي موجود. حنا درنا الخدمة ديالنا، وجدنا مع staff médical باش يكون موجود، وكان موجود. و déjà هو لعب 60 دقائق، كنا مشينا باش يلعب 60 دقائق ولا 70 دقائق، وهادشي اللي دار. donc نصير كنا عارفين غيرجع في les huitièmes de finale. من بعد les blessures ديما كنقول كيجيو في les compétitions، ما غاديش نتحبع في هادشي. كنت نقدر حتى انا نقول ما عنديش احسن لاعب ديالي لعبوا، يقدروا يلعبوا، نقدر نتحبع. ما غاديش نتحبع، علاش؟ المدرب خصو يوجد toutes les possibilités، وانا وجدتهم. كنت كنامن ملي واخا ما تكونش عندي حكيم ولا ما عنديش بوفال، عندي ابدي وعندي عدلي، وكنت ثيق فيهم ومازال ثيق فيهم، علاش c'est des joueurs d'avenir. وكنقول ديما عندنا des joueurs d'expérience اللي كانوا بوفال وزياش، اللي لعبوا des coupes d'Afrique، اللي تا هما تقساو قبل وباش يهزوا هاد l'expérience باش يوصلوا في هذا المستوى، وعدلي وابدي غيهزوا تا هما l'expérience في هاد la compétition باش ان شاء الله la prochaine compétition في le futur، علاش عندهم غير 22 سنه، donc c'est des joueurs اللي مازال عندهم 10 سنين في l'équipe nationale، غيتعلموا، غيكبروا. هذا الزلزولي. هذا كنتحدثوا. حتى عدلي. لا، امين عدلي bien sûr. بالنسبة لبوفال، اعتقد بانه يعني يمكن الحديث حول، خصوصا بانه كنت ذكرتي بان سفيان بوفال انا هو الجوكر ديالي، لانه كان عندي 23 لاعب يمكن ما نديش. هو كان الجوكر ديالي. على تشوف في الاخر الجوكر تحرق، donc هزينا اللاعب اللي كان. donc لا، وبوفال لعب مزيان les matchs اللي دخل، كان راجع، كان en forme، كان باغي مسكين، بالحق ما كتبلوش حتى هو blessure musculaire في واحد التوقيت اللي كان كيهز forme، mais ça fait partie de la compétition. بحال اللي قلت لك، ما غاديش نتحبع في هذا الشيء. كنا موجودين. علاش ولا كان les blessures طراتنا في Coupe du Monde، ديما نعاولوا على لي في le banc. ومن بعد le relais هزو عدلي، هزو ابدي، دخل من بعد حريت، صيباري. ما ماشي ما حتاوناش، بالحق انا كنت كنامن يقدروا يحطونا le plus، بالحق في un match élimination directe تقسينا. donc انا اللي عندي، انا اللي غلط ديما ملي كتخسر. قبل ما نمشيو للمباراة ديال جنوب افريقيا، المباراة ديال الثمن النهائي، لما دخلنا الكاس افريقيا، خصوصا المنتخب اللي وصل رابع العالم، كلشي شفنا الاعلام الدولي كيفاش كيتحدث على المنتخب المغربي، مرشحيننا انه نمشيو ناخذوا كاس افريقيا. واش ما كانش كانت la pression، كان الضغط على اللاعبين، خصوصا بانه حتى الجوائز ديال الكاف اللي كانت قبل، فكان اختيار وليد الركراكي كافضل مدرب، ياسين بونو كافضل حارس، امرابط ضمن التشكيلة ديال المثالي بالنسبة للكاس ديال افريقيا الى جانبه اشرف حكيمي. هذه امور وساعدت المنتخب المغربي ولا ما ساعداتوش وليد بصراحه؟ لا، ماشي ما ساعداتش، خصنا نعيشوا بها. دابا اللي درنا درناها. donc كنا هادشي اللي كنقول للدراري، درنا واحد Coupe du Monde اللي في مستوى اللي historique، donc 100% في la compétition اللي جاية ما غاديش تكون سهله. اي فرقه، بحال اللي قلت، كانوا باغيين يربحوا المغرب. واش حنا وجدنا وكنا موجودين على هاد الفراقي وهاد اللاعبين اللي غيحطوا الجد ديالهم، اللي عندهم la motivation intrinsèque يربحوا المغرب ويقولوا حنا ربحنا الرابح في المونديال، اللي شافونا في التلفازات هما؟ en tout cas حنا في des équipes اللي كانوا surmotivées. واش حنا كنا à la hauteur de l'événement وكنا في المستوى ديالنا؟ le résultat كيبان ملي ما كناش، باش ما نكذبوش، ما كناش قادرين يمكن على الضغط، على هاد la pression يمكن. بالحق كاين la pression positive، pression négative. حنا دينا مشينا في la pression positive، ملي غنمشيو باش نديوها وحنا عارفين كيستناونا وخصنا نكونوا à la hauteur. من بعد كتلعب على des détails، بحال اللي قلت، les détails ملي غيجيو الدراري ومع staff مازال كنخدموا عليها باش نحطوا لهم ديك les détails اللي فين درنا l'échec باش ما ندوزوش. بالحق c'est une compétition اللي ماشي سهله، اللي ماشي سهله. المغاربه، المغرب ديما في la compétition ديال l'Afrique ديما ça a été difficile. في l'histoire ديالنا كنا معولين ملي درنا هادشي ديال كاس العالم ندوزو ديك la barrière psychologique، ما دوزناهاش. donc ça veut dire خصنا نتعلموا بها ونشوفوا le problème اللي عندنا في هاد la compétition باش ندوزو une étape supérieure. وهادشي اللي غنخدموا باش ان شاء الله في la Coupe d'Afrique اللي جاية نكونوا في المستوى ديالنا ان شاء الله. نمشيو للمباراة ديال جنوب افريقيا، دور ثمن النهائي. مباراة اكيد بان منتخب جنوب افريقيا من المنتخبات عندها خبره، عندها تجربه. واجهنا يمكن سان داونز الجنوب افريقي اكثر ما واجهنا يمكن منتخب، لان l'ossature ديال اللعابه ديال جنوب افريقيا كانوا من سان داونز. كيفاش تابعتي المباراه، خصوصا بان يعني كانوا فيها متغيرات كثيره، حتى القراءة التقنيه، حتى القراءة التكتيكيه؟ واش كنتي راضي على قراءة التكتيكيه ديال وليد الركراكي في هذه المباراه، خصوصا بانهم خلاو لنا حنا الكره باش نلعبوا وما قدرناش اننا نديروا بزاف ديال les occasions، حتى انه نستثمروا بعض المحاولات ونسجلوا هدف اللي كان غادي يريحنا؟ هي هذه الشوفه ديالك. من بعد، بحال اللي كنقول، اللي مزيانه دابا كاين les chiffres في الكره والناس يقدروا يمشيو يشوفوها. الماتش ديال جنوب افريقيا كاين جوج شوفات. كاين الشوفه اللي باغيين يقولوا ملي ما كناش في المستوى ديالنا وما كناش مزيانين، نقدر نقبلها. بالحق في هذا le match la possession كانت عندنا، يمكن ضربنا 13 ولا 14 مرة الشبكة كان عندنا. واخا في Coupe du Monde قلت les statistiques انا ما كيعجبونيش، ديك expected goal كان عندنا علينا ثلاثة buts عليهم، هما يمكن عندهم 0.60. donc في les statistiques حنا عندنا كلشي باش نربحوا هذا الماتش. bien sûr جبنا واحد ضربه جزاء اللي زقلنا، بحال هذيك كتوقع. وبغيت نقول برافو لاشرف اللي كان عنده الشخصية وال courage باش يمشي يضرب لهاد ال penalty، parce que ماشي سهله. وعمري ما غادي نهضر على اللاعب اللي ضيع. انا ديما كنفرح ملي عنده واحد. الشخصية باش يمشي يهز la responsabilité، وهزها اشرف، donc ما غاديش نتاحوا في كان اختيار من عندك ولا هو اللي مشى باش يضرب؟ لا، اختيار ديالي. اختيار ديالي. وكان علاش كنقول لك كنهز la responsabilité؟ كان امن اشرف، واخا زقل في طنزانه، كان امن لي كان يقدر يماركيها وما كتبش، ما ماركاهاش، وكان assumer انا la responsabilité ديال البينالتي ديال اشرف. بالحق باش يجيو يقولوا مع جنوب افريقيا ما كناش في المستوى ديالنا وكنا نقدروا نديروا اكثر من هادشي، جانا بزاف د les occasions nettes اللي ما ماركيناش. هما جات لهم واحدة في دقيقة 56 ماركاوها، ومن بعد جات ديك le coup franc، بلا ما نهضروا على les occasions ديال الاخر اللي لعبنا ب 10 ومشينا باش نماركيو. بحال les occasions عندنا، les occasions جاونا، on a manqué d'efficacité، هذه c'est une réalité. La possession كانت عندنا، ومن بعد les statistiques هما في انترنت، يمشيو يشوفوها اللي باغيين يكتبوني. نعم، ضربه جزاء كتجي في دقيقة تقريبا 5 ديال الدقائق وغادي تنتهي الوقت الاصلي ديال المباراه. كي عشتي ضربه الجزاء اللي ضاعت؟ خصوصا الان يعني وليد الركراكي كيقول اتحمل المسؤوليه، معنا ضربه جزاء كان بامكانها تسجل وكانت تغير اشياء كثيرة في المباراه. كيفاش عشتي هذه اللقطه؟ لانه من بعدها تابعنا رده فعل ديال الوليد اللي صافي جلستي في دكات الاحتياط و الامور كانت صعبه. لا، شوف، الماتش ما كانش سهل. اول حاجة خصنا حتى حنا نحطوا القيمة للفرقة ديال جنوب افريقيا، parce que الناس يمكن باغيين يهبطوا بها، بالحق c'est la troisième في هاد la compétition، donc ما طحناش فرقه صغيره، فرقه بحال اللي قلتي. واخا قلتي كان الناس صندوق، هما خرجوا تونس في ال groupe ديالهم وفاتونا، وضربوا الكاب فير اللي كانت une des surprises ديال ال Coupe du Monde، وخسروا مع نيجيريا في بينالتيات. donc ماشي فرقه اللي الناس كيسحب لهم غندخلوا غنربحوا بثلاثة ولا بجوج. هاد les compétitions كيتلعبوا في les détails، كيتلعبوا على deux trois situations. هما ملي جاو لهم ديك les situations، بحال حنا في Coupe du Monde، استفدوا بها وداروها مزيان، وبرافو عليهم، وربحونا حتى في mois de juin. donc ça veut dire ماشي une surprise، عندهم فرقه. انا كيفاش دوزت ديك ضربه الجزاء؟ c'est dommage. انا surtout بقات فيا علاش كنا باغيين ندوزو، بحال اللي قلت لك، وعلى الدراري وعلى الشعب المغربي كنا باغيين ندوزو. بالحق كتبقى un fait de match اللي واخا تقدر تهدر، دازت في 2019 يمكن ضد بينا مع حكيم زياش، اللي الناس كانوا ماشي فرحانين ديال حكيم، وشفنا كيفاش حكيم رجع من بعد. donc voilà، كتوقع في الكره. الكره ضربه جزاء مرة مرة كتماركيها غير. ولا سولتيني واش حسن يماركيها ضد جنوب افريقيا ولا ضد اسبانيا، غنقول لك يماركيها ضد اسبانيا، هي هذه. donc مرة مرة كيماركي لك واحد البينالتي. واش تاخذ اللقب ولا توصل؟ نهز لك Coupe du Monde مع اسبانيا. ولا طلبتيني نقول لك جوج، يماركيهم بجوج. بالحق ملي كتقول تضيع واحدة وماركا واحده، شوف، ملي ماركا كان احسن لاعب اشراف، وماركا بواحد style واعر، ودابا زقلها. كتكتب واحد المرة كتماركي واحد المره، غير ما خصهاش تبقى له داخل فيه. بالعكس، دابا خصو يطلع راسو، حنا نطلعوا راسنا باش نشوفوا القدام. اش دابا اللي داز داز. نعم، كنتي راضي على لما انتهت المباراة وجلستي وكنتي مرتاح ديك الساعه؟ قراءات، لان كل مدرب كيعاود يرجع السيناريو ديال المباراة وكيفاش مشى، قراءتك التكتيكيه، التغييرات اللي كان بامكان انها تكون مثلا في الشوط الثاني، يمكن دارت ولا ما دارتش، كلها كتكون حاطها في الاخر. يعني ال conclusion ديالك الاخرى، كنتي راضي انه هذا الشيء اللي كان خصو يدار، ولا كنتي كتقول كان ربما ندير هذه ولا هذه وكانت تكون احسن؟ شوف، الكره ملي كتخسر ما تقدرش تكون راضي على هذا الشيء، وما عندكش فين تقدر تقنع الناس. علاش؟ ملي كتخسر راك خسر، راك غلط، وهي هذه الكره، واخا انا ما متفقش مع هذا الشيء. وملي كتكون رابح تقدر تكون ماشي مزيان، بحال ملي كتربح كتربح وكيحطوا لك حقك وكيقول لك لا، كان عنده الصح وكل شيء مزيان في les changements، في كل شيء. انا بان لي الماتش كيف قريتو والقرايه ديالي، يقدروا يقولوا كنا نقدروا نمشيو كثر للقدام ولا نبريسيو. بالحق الجو اللي كان والرطوبة اللي كانت ما خلاتش شي فرقه في هاد la compétition، ويقدروا يقولوا لي بغا، ما شفتش شي فرقه اللي كانت كتبريسي الماتش كامل، اللي كانت في مستوى الماتش كامل. c'était un championnat différent، difficile. كان خصك تجيري ال côté athlétique، كان خصك تعرف تكون واقف، وملي كتجيو لك le peu d'occasions كان خصك تكون efficace. هادشي اللي ما عرفناش نديرو في الماتش ديال جنوب افريقيا. هاك واش راضي؟ لا، ملي خسرت ça veut dire ما دير des erreurs، وكنقبلها وغنخدم عليها باش نرجع plus fort. انا ديما la carrière ديالي هي هادي، وما نقدرش انا كمدرب نطيح يدي ونبدا نقول انا لا، درنا غلط وسالات. بالعكس، خصني ملي كطيح، ديما انا تعلمت من هادشي، وحنا المغاربة والمغرب ديما هيدا كنقولوا حنا، ملي كطيح خصك تنوض. وتشوف القدام وتكمل. وتصحح الاخطاء، تصحح دوك الاخطاء اللي normal، وهي هذه الكره، مرة مرة كنربح، مرة مرة كنخسر. غير الخسارة خصك تفكر كيفاش خسرتي باش ما تعاوداش، وكيفاش تشوف القدام وتكون positif. علاش الخساره؟ بحال اللي كنقول، كنا ما نعرفش شحال الفراقي في هاد Coupe d'Afrique، كان غير واحدة اللي داتها، donc كاملين اللي خسروا دخلوا للدار وتما خصهم يفكروا شنو ما داروش مزيان باش يديوها، وحنا منهم. نعم، المنتخب اللي داها، مادام حنا كنهضروا على المنتخب اللي داها، منتخب كوت ديفوار اللي تابعنا، المنتخب اللي كان كينتظر انه على الاقل غير يتاهل، ثلاثة ديال النقاط فقط اللي عنده وكان خصو يتاهل. المنتخب المغربي كيفوز على منتخب زامبيا، يتاهل المنتخب الايفواري، تمكن انه يوصل للمباراة النهائية بعد ما تخطى مالي وتخطى السنغال وبدل المدرب ديالو غاسيت وجا المدرب المحلي، والمدرب المحلي هو اللي فاز وصبح اصغر مدرب في تاريخ كاس افريقيا كيفوز باللقب، عنده 40 سنه. هنا يمكن نتحدثوا على ما عرفتش واش الزهر واش الحظ واش امور اللي يمكن كانت تخدم، الى جانب اكيد بانه تابعنا النفس اللي لعبوا بها اللاعبين الايفواري. كيفاش كذلك الفوز ديال المنتخب الايفواري بهذه الطريقة وبهذا السيناريو؟ لانه تقريبا اسبوع حنا عشناه معكم ومع الجماهير الايفواريه، اسبوع كامل يمكن كانت في كاس افريقيا داخل كاس افريقيا، لانه كانوا كينتظروا على الاقل غير يتاهلوا، يفوز منتخب غانا او منتخب موزمبيق ثم المنتخب المغربي. وبعد الفوز كانت فرحه كبيرة يمكن حتى مع الجماهير، لانه تابعنا الحافلة ديالكم ما وصلتش للفندق بالفرحه كبيرة ديال كوت ديفوار. كاين شي الفوز ديال كوت ديفوار باللقب؟ لا، بعدا ماشي زهر، شوف، يستاهلوا. خصك واحد شويه. Bien sûr، الكره هي الحياه، مرة مرة كطيح، مرة مرة كتنوض. هما عاشوا جوج Coupes d'Afrique في وحده، تقساو وبحال اللي حطوا لهم واحد جوكر، لعب دابا ال Coupe d'Afrique. النية كانت، يمكن النية كانت كبيره، كانت اكثر منا شويه. ويمكن حتى النية ديال كل شيء. وهي هذه الكره. احنا ديما كنقولها، كيفاش هاد الفرقة دابا، كيفاش تقدر تفهم لي واحد الفرقة اللي خسرت ب 4-0 وهي متقصه، وكيفاش le visage اللي دازت deuxième semaine ديال le tournoi و le mental اللي كانوا عندهم باش يمشيو يجيبوها. Ça veut dire que هاد la compétition ماشي سهله، تقدر تكون ماشي مزيان في الاول وتكون مزيان في الاخر، وكان بزاف د les détails اللي هما تا هما يمكن عرفوا يلعبوا بديك l'élimination اللي كانوا شافوها، يلعبوا بها une vraie motivation مع الجمهور ومع كل شيء، مشات معاهم الكره. لان شفنا منتخب اخر ولا. اخر واللاعبين اخر. ملي كتشوف كيسي من الماتش الاول والماتش الاخر، وكتشوف فوفانا، تا هما تبدلوا، تا هما هزوا la responsabilité كلاعبين يمشيو يجيبوا هاد la Coupe d'Afrique، و c'est un bon exemple ديال le sport، parce que ملي حنا كنقولوا كيفاش تقصينا وكل شيء، هما كانوا éliminés في الماتش الثالث واستناو حتى حنا ربحنا الماتش ديال زامبيا باش تاهلوا، باش يعيشوا compétition اخرى. Ça veut dire que ال football كيتلعب مرة مره. شي حوايج. بوالو، نقدروا نهضروا الساعة وكل شيء. اللي يقدر يفهمني كيفاش كوت ديفوار من une élimination، خسروا ب 4-0 في les poules، يديو هاد la Coupe d'Afrique ويماركيو شحال مرة في الدقيقة الاخريه ويديوها. Ça veut dire ماشي de la chance، tu pousses la réussite. بحال اللي قلت، بحال حنا في المونديال، ديك la réussite اللي كان عندنا حنا on l'a poussée، كان عندنا une énergie اللي ما كانتش عندنا في هاد la compétition، اللي خصنا نرجعوا بالزربه باش ان شاء الله تكون عندنا في les compétitions اللي جايين. نعم، خصوصا بانه في الكواليس هنأتي لي كوت ديفوار، يعني كانت تهنئة خاصة منتخب كوت ديفوار الفوز، خصوصا بانه تابعنا حتى الفرحة في الاخير بالرايه المغربيه، بال drapeau ديال المغرب اللي كان حاضر، وهذا كيبين حتى يعني وهذا عشناه حنا معكم، علاقة كانت زوينة بين الجماهير الايفواريه وبين، لان كل شيء شجع المنتخب المغربي يا وليد. صراحة سندونا، بالحق الراية كنا باغي حنا نطلعوها، هذه اللي بقات فينا، حنا نطلعوها. بالحق هي une compétition اللي غنتعلموا بها، parce que كاين بزاف les jeunes اللي كانوا في هاد la compétition يتعلموا. انا la première compétition ديالي كمدرب numéro 1 في la Coupe d'Afrique، وغنكبروا بهاد la compétition باش نتعلموا ملي c'est une compétition اللي elle est très difficile بالنسبة لينا، نتعلموا بها باش نكبروا، باش نكونوا ديما في مستوى في هاد la compétition. غنرجع شويه، نرجع عاوتاني للتكتيك، لانه كان الحديث كثير عليه، خصوصا style باش لعب وليد الركراكي بنهائيات كاس العالم. واش بان لك بانه كان مغاير بالطريقة التكتيكيه باش لعبتي في كاس افريقيا؟ لان واحد الوقت خاص حنا اللي نديروا اللعب، حنا اللي خصنا نقلبوا على المحاولات، حنا اللي خصنا نوصلوا للمرمى، حنا اللي خصنا نسجلوا، لانه حتى الخصم سواء منتخب تنزانيا تتبعنا، وكذلك منتخب كونغو الديمقراطي، وحتى منتخب الجنوب افريقي في الدور الثمن النهائي، هما اللي خلاو لينا الكره. واش الطريقة ديال يعني التكتيكي بين كاس العالم وكاس افريقيا كانت مبدله عند وليد الركراكي؟ لا، بعدا كان عندنا اكثر من possession. يمكن اي ماتش، يمكن اما الماتش ديال الكونغو كانت 50 50، sinon كان عندنا la possession في اي match. On a généré بزاف les occasions، كان عندنا les occasions، les situations، جينا ال carré. كان عندنا باش نسجلوا، بحال اللي قلت لك، les expected goals، اما مع الكونغو يمكن عندنا واحد ديال expected goal اللي ماركينا، اللي كانت équilibrée بيناتنا. sinon le reste كان عندنا يمكن مع جنوب افريقيا، بحال اللي قلت لك، 2.70، يمكن مع تنزانيا حتى هي، مع زامبيا حتى هي. on a manqué d'efficacité صراحه. c'est un angle اللي خصنا نخدموا عليه، parce que في هاد les compétitions كتشوف ملي كتزقل كت encaisser. donc c'est un axe de travail بالنسبة لي. donc الناس اللي كيقولوا كنا نفس في Coupe du Monde، les chiffres كيكتبوهم، parce qu'on s'est créé peut-être on est une des équipes اللي كانت عندها le plus d'occasions في هاد la CAN. واخا خرجنا في l'huitième de finale، on a généré le plus d'occasions. donc ça veut dire وصلنا ال carré. بالحق on n'a pas été efficace في les deux surfaces، parce que تا la force ديالنا اللي كانت défensive، ما كانش عندنا هاد la force défensive. المشكل فاش؟ لان كلشي تحدث على كنديروا des occasions، كنوصلوا للمرمى، ولكن ما كنقدروش انه نسجلوا اهداف. واش كان المشكل يعني في الثلاثي ديال الهجوم؟ يمكن. يمكن كانت le manque de concentration، يمكن le manque d'application، يمكن الجو ما عاونش ديك la concentration اللي كانت خصت، يمكن اختيار ديالي في التوقيت. en tout cas كنقولها لك، ما غاديش نتحبع في la faute ديال واحد ولا واحد. la faute ديالي، انا اللي كنختار، انا اللي اخترت هادو اللي غيلعبوا القدام. من بعد كنقول لك انا les chiffres ديال الماتش، من بعد la faute ديال شكون؟ la faute ديال المدرب. الحق هضرتي على style de jeu، le style de jeu ما كانش بحال في Coupe du Monde. علاش؟ les statistiques كيحطوا ملي كان عندنا la possession، في la Coupe du Monde ما كانش عندنا. on a tiré beaucoup de fois au but، في la Coupe du Monde ما ضربناش بزاف مرات الشبكه. l'expected goal اللي كتعطيك le plus de situations علين 100% تماركي، جاونا اكثر من اي فرقه في هاد la Coupe d'Afrique. donc ما يقدروش الناس يقولوا حنا كنا فحال في la Coupe du Monde. من بعد واش هاد le style نجحنا فيه؟ بانت من لا. سالت كاس افريقيا، سالات، تابعنا اللاعبين تالقوا بشكل كبير، وكان تساؤل ديال الجمهور المغربي وليد، خصوصا ايوب الكعبي سجل هدف قاد اولمبياكوس الفوز 4-0، سيباري مع ايندوفن كذلك سجل، امين عدلي بكاس المانيا سجل الهدف الثاني امام شتوتغارت، يوسف النصيري سجل ثنائية تقريبا مباشرة بعد ما رجع في يومين، امين حارث كان غيسجل هدف من احسن ما كاين في فرنسا ضد فريق ليون، كذلك تالق نصير مع بايرن ميونخ. كيفاش التالق ديال هاد اللاعبين من وراء كاس افريقيا؟ كيفاش نفسروه وليد؟ لا شوف، ما تقدرش دير علاقة بين un club وبين l'équipe nationale. L'équipe nationale كتبقى l'équipe nationale، style اخر، جو اخر، كره اخرى. الدراري كيتجمعوا 15 يوم السيمانه. le club كتجيك عندك les repères. خرجوا من واحد الجو يمكن من Côte d'Ivoire اللي كان الرطوبة وكل شيء، يمكن حسوا بجو اخر في l'Europe، واللعب ديال l'Europe ماشي هو ديال l'Afrique. ومع الفرقة ديالك ما كتلعبش، ما عندكش نفس le statut في l'équipe nationale. بالحق اللي كيديروا، يوسف كان كيماركي قبل ما يجي، عدلي كان كيلعب مع ليفركوسن، مرة مرة كيماركي، ماركات السيمانه، نوصير كان كيلعب مع البايرن غير بليصه. زعما اللي كتقول لي ماشي جديد، ماشي غير جاو ماركاو. الصيباري كان ماركا في Champions قبل ما يجي. زعما ils sont dans leur régularité. بالحق يكبروا حتى هما، ومزيان يكونوا la réaction ديالهم مزيانه. بالعكس، دخلوا في les clubs ديالهم، دخلوا دغيا في la compétition باش يكونوا في مستوى ان شاء الله في شهر 3. نرجع للفندق، كيفاش كانت الحالة النفسية ديال اللاعبين؟ واللاعبين بحال اللي قلت لكم، هما الاولين اللي كانت قاصحه. حنا وال staff قبلنا la responsabilité. بقى فينا ملي كتشوف هاد الجمهور سافر حتى لسان بيدرو، كتشوف واحد. ماشي غير سافر وليد، راه اللي مشى على رجلو. على هادشي. راه اللي مشى بالبسكليت، اللي مشى، وهذا كانت كتشوف واحد من مكناس جاب بيكالا ديالو. بالبسكليت ويجي على رجلو، وهذا اللي ما كانش في يعني الجماهير اللي كانت حاضره في كاس افريقيا. فما كانش يعني الجمهور المغربي كان استثناء، واللي كان يمكن ينتظر انه نمشيو بعيد في هذه المنافسات. ما قراناش حتى حنا. زعما اللي بغيت نقول لك، ما شفناش شي فرقه اللي الدراري زعما ما تقاتلوش، ما باغينش يجريو، ما باغينش يقتلوا. كانوا يمكن نديروا يمكن احسن ماشي في l'état d'esprit، بالحق في la concentration، في شي détail. بحال الدراري كانوا باغيين مشاو باش يديروا شي حاجة اللي كبيره. خصنا نقبلوها. ملي كتربح خصك تقبل ملي الناس كيشجعوك، ملي ما كتربحش خصك تقبل ملي الناس كيتقلقوا. هي هذه الكره، هي هذه الحياه. بالحق ماشي ملي كيكونوا فرحانين بقى فرحان وما تخدمش، وفحال ملي كيتقلقوا تقلق منهم وما تبقاش خدام، بالعكس. ما تقلقتيش من الانتقاد اللي كان، خصوصا بين وليد الركراكي بعد نصف نهائي كاس العالم؟ فرحه كانت كبيره، وليد الركراكي كان كنعتبره اسطوره، بعد ذلك بعد الخروج كان انتقاد، تقبلتيه بروح رياضيه؟ لا لا، كنقبلها. شوف، انا ديما كنت هيدا. والصراحة كنت كنقبلها مور Coupe du Monde وكنقبلها دابا. بالحق بحال اللي قلت، le milieu، le juste milieu، ماشي بحال اللي كيبغيو يديروا واحدين. في Coupe du Monde ما كنتش احسن مدرب في العالم، ودابا ما تقدرش، شهر قبل كنتي في Coupe d'Afrique احسن مدرب ديال l'Afrique. اللي عمره، واليوم ما بقيتش كتعرف. وما عندكش tactique وما عندك والو. هذه غير ال milieu. بالحق الحمد لله، انا ملي جيت المغرب، الصراحة اللي كنتلاقاو الشعب المغربي سني وديما كيشجعني وكيقول لي ما تطلقش وخصك تجي تقدم وحنا فرحانين، ولد البلاد مدرب ديالنا وكل شيء. donc بين ساندوك الناس. وماشي غير ساندو. شفتي، انا باش نجيك في الاخر، انا جلست في الدوحة في واحد الاجتماع ديال la FIFA، كنت جلست مع ارسين فينغير، ودابا كنهضر لك على 6 شهور هادي، وكان سولني justement على la Coupe du Monde، وبدينا كنهضروا على كره وكل شيء، وقال لي: عرفتي اللي تبعك صعيب وخصك توجد على هذا الشيء. وقلت له: هي انا عارف. قال لي: ولا ما ديتيش Coupe d'Afrique غتشوف بزاف د الحوايج غيتبدلوا، غيدوروا. donc مزيان ملي سالات هادشي، الكلام ديال فانغير دا شفتها وكنقبلها، وقال لي هي الخدمة ديال المدرب وخصك تقبلها، وكنقبلها وغنزيد نخدم. وبالعكس حطيت لي encore plus de motivation باش نرجع encore plus fort مع الفرقة ديالي، باش ان شاء الله نفرحوا المغاربة في هاد الكاس اللي جاية ان شاء الله في الدار. كاين دابا كانت عندك جلسه بعد النهاية ديال كاس الامم الافريقية يعني مع الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، كانت تجديد الثقة في وليد الركراكي. عطينا شنو دار في الاجتماع بعد نهاية كاس افريقيا؟ لا، اللي مهم، شوف، ملي دخلت، باش ما نكذبش، دخلت مقلق، دخلت مبرزيت، parce que كيبقى بلادك. شفتي، ديما كنقولها، ملي عندك مغربي مدرب ديال الفرقة ديالك ديما غتقاسو اكثر من اجنبي. هادشي اللي ديما كنت كنقول وكنقولها، كيبقى بلادي، وكنت باغي انا نفرح الجمهور، وانا عارف الضغط اللي كاينه في هاد الفرقة والناس شنو كان كيستناو وكيفاش تقدر تفرحهم. donc بقيت مقلق صراحه. بالحق تحت في الرئيس، باش ما نكذبش، c'est un grand président، عنده واحد vision اللي كبيره، اللي ما هو تا هو ماشي شي واحد اللي غي بسخونيه غيفكر. جلسنا كل نهار، كنا كنجلسوا كنفتشوا على شنو طرا مزيان، شنو كنا نقدروا نديروا حسن، كنا شنو هو ال futur وكل شيء، و زعما ça a été des discussions constructives باش نشوفوا surtout القدام، parce que ملي اليمينيتي بلا ما ترجع بزاف على l'élimination، خصك تشوف القدام. وتامنا ملي صراحة كلشي اللي غيجي غيكون خير ان شاء الله، parce que عندنا واحد البلاد اللي كيشوف القدام، اللي غي organiser Coupe d'Afrique في الدار. ان شاء الله نديروا la meilleure Coupe d'Afrique possible de l'histoire. عندنا une Coupe du Monde في 2030، عندنا بزاف د les projets، عندنا une image internationale. وبحال اللي قلنا، شنو هو ال message؟ ملي مغربي كيطيح صافي يمشي في حاله ولا يوقف؟ بالعكس بالعكس، الشعب يشجعك، انت ترجع في مستوى، تخدم، توري ملي قدر، ونشوفوا القدام، وان شاء الله نمشيو نجيبوا هاد la Coupe d'Afrique. هو هذا ال message. كان الحديث حول يمكن تعزيز الطاقم التقني مع وليد الركراكي، كاين هذا الخبر، صحيح ما صحيح؟ لا، بحال اللي قلت لك، ملي كان un échec كتجلس كتفكر باش تشوف شنو حسن، واش في staff، واش في اللعابه، واش غيكون des changements باش نزيدوا القدام. et c'est la concurrence، donc يمكن غيكونوا des changements bien sûr، يمكن في staff، في اللعابه. حتى حنا خصنا نشوف انا بعدا شنو ما درتش مزيان، واش كنا في مستوى ديالنا حتى حنا staff، les détails اللي ما درناش، اللي نقدروا نجيبوا، واش نقدروا نجيبوا des plus-values اما في اللعابه اما في staff. كاين بزاف د الحوايج اللي كنفكروا. عندنا un mois قبل le mois de mars باش نشوفوا، وواخا mois de mars، من بعد عندنا encore عام ونص باش نوجدوا، باش نكونوا في مستوى وموجودين في هاد la Coupe d'Afrique. بالفعل، لانه كاين كاس افريقيا اللي هو قادم تقريبا سنه، يعني كما كنقولوا غمض عينيك احنا وصلنا كاس افريقيا وكذلك كاس العالم. كاين قبل ذلك دائما عندنا نفس السؤال، وحنا تقريبا زيد من 40 سنه، علاش ما كنديوش هاد كاس افريقيا؟ وليد، انت عشتي دابا هاد التجربه، وكما قلتي بانه مهم جدا بانه نستافدوا من الاخطاء، لانه اللي مشى مشى دابا، ولكن نستافدوا من الاخطاء ونزيدوا في الامور اللي كانت مزيانه. شنو اللي كيبان لك؟ وحنا هضرنا يعني في الكواليس، هضرنا على هذه الامور، انه دازوا عندنا اجيال فيهم لاعبين اللي كبار اللي مروا على مستوى كره القدم الوطنيه. شنو اللي خاصنا وليد؟ لانه كل الامكانيات متاحه، لاعبين كنشوفهم يعني بامكانه يعطيو، شنو الاشياء اللي خصها تكون حاضره باش نفوزوا بهذه كاس افريقيا؟ ايوا la solution. شيبنا. لا لا، خصنا، شوف، ديما كاين une solution، ديما خصنا نفتشوا على les détails ديال les détails. la réalité، بحال اللي قلتي، باش ما نكذبوش، c'est une compétition اللي من 76 ما ديناهاش، وكثر من 76. ملي كتشوف par exemple نيجيريا. ملي شفتي في les 20 dernières CAN داروا 15 demi-finales، donc c'est واحد الفرقة اللي كتعرف تلعب هاد la compétition. حنا مازال عندنا مشاكل، دوزنا بزاف د les générations اللي كانوا كبارين، اللي كانوا في مستوى، وتا هما ما قدروش يجيبوا هاد la Coupe d'Afrique، ما قدروش حتى يمكن يدوزوا الدور الثاني. donc كان un problème plus profond، plus ciblé يمكن بحال اللي كنقول. donc مع الرئيس ça fait partie aussi des discussions، غنشوفوا واش il faut pas créer une cellule spécifique باش analyser en profondeur، parce que ديما كاين une analyse profonde اللي خصها دير في هاد la compétition، كيفاش حنا المغرب، واش physique، واش athlétique، واش mental، واش ما قادرينش على هاد الجو، واش le profil ديال اللاعب، المدرب، parce que الصراحة دابا اي مدرب اللي جا، دازو المدربين اللي داو Coupe d'Afrique مع افراقيا اخرين وما قدروش مع المغرب، كاينين اللي داروا des grands parcours وما قدروش مع المغرب، ها واحد المدرب اللي دار demi-finale Coupe du monde و pareil ما قدرش ندير Coupe d'Afrique. donc كاين un problème plus profond، plus spécifique، وهذه خصها une étude plus spécifique مع des professionnels. غنشوفوا كيفاش نديروا، واش نديروا un cercle avec quelques anciens joueurs، avec des médecins، avec اللي دازو la Coupe d'Afrique، avec des anciens entraîneurs تا هما اللي دازو، نشوفوا باش نمشيو في le détail باش نخدموا عليها، باش في le futur يكون قريب ولا بعيد المغرب يكون بحال par exemple le Ghana، le Nigeria، l'Égypte اللي هما كيعرفوا، ولا الكاميرون اللي كيعرفوا في هاد les compétitions يربحوا، باش نكونوا في مستوى ديالهم. la Coupe du monde بينا حنا ملي c'est une compétition اللي قادرين عليها، اللي نقدروا ديما نكونوا حاضرين. نبينوا ونمشيو بعيد. بالحق la Coupe d'Afrique عندنا un problème spécifique اللي il est في le détail، اللي حنا ولا كان عندي la solution كنا درناها في la Coupe d'Afrique. بالعكس، justement هاد la compétition غتعاوننا، parce que حتى انا غنحطي l'expérience ديالي وغنحطيو les détails باش نخدموا عليها، باش les Coupes d'Afrique اللي لعبنا en Afrique subsaharienne نعرفوا كيفاش نديروا ونشوفوا le profil spécifique ديال هاد la compétition ان شاء الله. نبقاو غاديين في هذا المسار، خصوصا بانه ذكرتي على المستقبل، وحنا تابعنا كاين لاعبين ديال اقل من 23 سنة ولاعبين ديال المنتخب الاولمبي، وغادي يكون حاضرين كذلك في يعني الالعاب الاولمبية غادي تكون ان شاء الله بباريس. هاد اللاعبين لما كنتحدثوا على سيباري وعلى الخنوس وعلى ريتشاردسون وعلى العزوزي، يعني واللاعبين اللي كانوا حاضرين ديال المنتخب الاولمبي، كيفاش شفتيهم؟ وشنو يعني الامور اللي يمكن ان شاء الله انه نستافدوا من هاد اللاعبين، سواء الان في الالعاب الاولمبية وكذلك في كاس افريقيا اللي هي قادمه، وانه واش غيبقاو حاضرين يعني في l'ossature ديال التشكيلة ديال وليد الركراكي؟ Bien sûr، de toute façon c'est un choix اللي درت depuis longtemps. ملي هزيت الفرقه، الدراري كاملين جلست معاهم، que ce soit سايباري واخا ما جاش la Coupe du monde كان blessé، ريتشاردسون اللي مشيت لعنده باش يجي، خنوس اللي جبت كان عنده 18 سنة في Coupe du monde، بوشواري اللي كان طلع معانا، دابا شفتو عدلي جبنا كان international espoir، وجبنا ابدي اللي كان معايا من الاول. donc c'est une ossature اللي انا كنامن mais c'est le futur de l'équipe nationale. ما كنشوفش حتى بالنسبة لي ملي كنخدم، ما كنخدمش على juste le moment، كنخدم على le moment. علاش مهم نربحوا الماتشات ونديروا الارقام ونديروا الحق، حتى انا خصني نوجد une génération اللي غتبقى، parce que ولا شفنا كاين des projections، كاين Jeux olympiques دابا، كاين la Coupe d'Afrique اللي غتجي في الدار، من بعد غتكون عندنا une autre Coupe d'Afrique على برا، وعندنا la Coupe du monde 2030، ومازال هاد الدراري اللي عندهم 21 22 ans عندنا 10 سنين معاهم. وما تنساش ملي تا فهاد la Coupe d'Afrique جبت بزاف د les jeunes تما باش يستافدوا من هاد l'expérience، باش تما يكبروا مع هاد la compétition يعرفوا، parce que تلعب une Coupe d'Afrique في الدار U23 ماشي هي تلعب une Coupe d'Afrique على برا senior، c'est plus difficile، c'est plus athlétique، ما عندكش le même climat. donc بعدا شافوا la différence بين تلعب une Coupe d'Afrique dans le confort وتلعب une Coupe d'Afrique اللي ماشي سهله، باش هما يكونوا عندهم في le mindset ديالهم. اشنو كيتسنانا، اشنو كيتسنانا. وهما غيعاونوا من بعد les jeunes اللي غيجيو، وتكون عندنا ديما une ossature اللي مولفه على la Coupe du monde، وغتكون عندك un groupe اللي غيعيشوا بيناتهم ان شاء الله 5 سنين، 6 سنين، 7 سنين، باش ان شاء الله نجيبوا Coupe d'Afrique مع هاد la génération. نعم، لانه على الاقل بعدا اصبح يعني المنتخب الاولمبي كيفوز باللقب الافريقي، تابعنا ال U17 كذلك مع سعيد شيبة اللي حقق نتائج ايجابيه، وهذا كيبين بان هناك عمل على المستوى القاعدي، وهذا كنا كنطالبوا به، مراكز التكوين بما فيها اكاديمية محمد السادس لكرة القدم اللي عطات دفعه قوية بالنسبة لكرة القدم المغربيه. غادي يكون هناك dates FIFA، غيكون هناك شي جوج مباريات تكون وديه. ان شاء الله. نعم، كاين منتخب اللي ان شاء الله. بغينا تعرفتوا عليه؟ نعم، بغينا كنهضروا، مازال ما درناش اختيار. بالحق بغينا deux équipes africaines في الدار ان شاء الله، باش نوجدوا. علاش دابا الخبز ديالنا هي l'Afrique، donc خصنا نولفوا هاد les matchs. on va essayer de choisir deux équipes اللي في مستوى باش. نعم، غتمشي تتابع، يعني سمعت غتكون عندك واحد يعني السفر انك تشوف بعض اللاعبين اللي غادي تتابعهم، وليد. لا، بالحق حتى هذه داخله في la communication. بزاف، كان بزاف ديال les mensonges. souvent كيخرجوني، كيديروا لي مسافر كل سيمانه عند واحد. شوف، ملي كنسافروا حتى واحد ما كيعرفها بعدا. ملي كنديروها ديما ب le secret professionnel. bien sûr كاين شي لاعبين اللي كنهضروا معاهم depuis longtemps، واش غيجيو واش ما غاديش يجيو. ديما كنعاودها، اللي غيجي مرحبا، اللي ما غاديش يجي ماشي مشكل. و bien sûr مرة مرة bien sûr كاين الناس اللي كيكتبوا وليد مشى يشوف هذا، مشى يشوف هذا. impossible يعرفوا فين كنمشي parce que حتى واحد ما كيعرفها. ملي كنمشي حتى واحد ما كيعرفها، donc souvent c'est des fake news. ولكن مالين الدار عارفينها. وتا هما ما نعرف، مرة مرة كنقول غادي هنا، غادي لهيه. non non، بالحق اللي مهم، شوف، ديما كنقولها، bien sûr غنسافر باش نشوف des joueurs، باش تا معاهم surtout les cadres نديروا ال bilan ديال هاد la Coupe d'Afrique، نوجدوا le plan justement de projection على اللي جاي et pour donner aussi des responsabilités ونزيدوا القدام. وغتشوفوا في mois de mars شكون اللي غيكون معنا. الحق ديما انا كنحاول حتى انا ديما نجيب le plus de joueurs de très haut niveau possible في هاد الفرقة ان شاء الله. نعم. شهر مارس راه ما بقى ليه والو، يعني تقريبا ما بقى يعني ايام قليله. واش يمكن غنتابعوا يعني تجديد في الدماء كما كنقولوا، ان يكونوا لاعبين اللي يمكن نتابعوهم في المنتخب المغربي؟ كان حديث، لانه هذا السؤال غادي نطرحه لك، واش ما ندمتيش على شي لعاب ما ديتيهش وليد؟ يعني اللائحة والتشكيله اللي دخلات واللاعبين اللي دخلتي فانت يعني راضي عليهم، واش يمكن نتابعوا كذلك لاعبين انه يكونوا في المستقبل؟ ما كندخلش في هذا الشيء انا، وعمري ما دخلت في هذا الشيء. ما كندمش. ملي كنهز واحد groupe كنامن به، وملي كنخسر كنهز la responsabilité ديالي. donc كنقولها، ما كنقولش كاين شي لاعب اللي ولا كان هنا غنديو Coupe d'Afrique. انا هيدا كنقول اللاعبين اللي اخترت انا بيناتنا وكيفاش كنشوف الكره، كيبان لي هما هادو اللي كان خصني ندي وكنامن به. وملي كندير غلط ولا درت غلط، غتشوفوا اللاعب غيجي في stage اخر ولا ما غاديش يجي. بالحق ديما كنقولها وغنعاودها، كاين un proverbe اللي كنقولوا: les absents ils ont toujours tort. غير في المغرب les absents ils ont toujours raison. et c'est un proverbe اللي ديما tant que انا غنكون هنا غندابز عليه. المشكل ديال حنا ديما ملي ما كتكونش مزيان الامور كنفتشوا ولا كان فلان ولا كان X. وديما كنقولها، ملي عندك شماق ب jeu de tête واعر ما ماركاش واحد ال but اللي كان في الارض، غيقولوا علاش بوسوفه ما لعبش موطع شماق. ولا جات واحد كره كان يقدر يضربها بالراس بوسوفه وكان باقي له غير 10 سنتيمتر ما ضربش بالراس، غيقولوا ولا كان شماق غيماركيها. كره سهلة هذه اللي طرات دازت. بحال اللي قلت، ما غاديش نساوها هيدا parce que c'est quand même un échec، وغنشوفوا القدام. علاش انا اللي كيهمني هي القدام، واللي غيستاهل غيكون معنا ان شاء الله. نعم، يعني واش يمكن باقي شويه، انا كندير هاد السؤال، واش يمكن نشوفوا لاعبين جداد في اللائحة القادمة اللي غتكون حاضره في المباراتين؟ كلشي محلول. انا ديما كنقولها، كلشي محلول، اللي غيستاهل غيكون. نعم، كنبدينا كنوصلوا للنهاية ديال الحلقه. ما يمكنش ما ندوزوش على التنظيم ديال كاس افريقيا كوت ديفوار، اكيد اللي كانت ناجحة على المستوى التنظيمي، على المستوى الحضور الجماهيري. كيفاش الشيء؟ اكيد خصوصا بانه صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصر الله اللي هنأ رئيس الايفواري، وبالتالي يمكن نقول بانه كانت كاس افريقيا ونسخة كانت ناجحة على كل المقاييس. والصراحة ماشي فرحنا لهم parce que كنا باغيين نديوها، بالحق فرحنا parce que la Côte d'Ivoire كتستاهل. on les félicite encore. الصراحة ça a été une bonne organisation. Les terrains ديال l'entraînement ولا فين كنا في l'hôtel، اما l'organisation، داروا une très belle Coupe d'Afrique. ومزيان ملي داوها parce que tant en plus على كيفاش الشعب ديالهم كيفاش كانوا معنا، سندونا وكل شيء. on est vraiment heureux. وتا على المدرب اللي كنعرف ايمرس فاي، وتا على كاسي واخا حيدو. voilà، حتى هادي ماشي سهلة واحد المدرب شنو عاش. donc voilà، félicitations la Côte d'Ivoire، يستاهلوا. نعم، وحتى الكره الافريقيه، يعني باش الكره الافريقية ما بقاش ديك المنتخبات اللي كنقولوا منتخب ساهل ولا منتخب متواضع، فتابعنا بان المنتخبات كلها بما فيها منتخب الراس الاخضر اللي قدم مستويات كبيره. خريطة يمكن القوى والفرق. التقليديه. ماشي غير في l'Afrique. تبدلات، نعم. الكره تبدلات، الكره تبدلات. شفتي في Coupe du Monde حنا درناها، la Coupe d'Asie شفتي اللي دار حسين وبرافو عليه مع الاردن. شفتي القطر ما كانوش في Coupe du Monde، هما داو كاس اسيا جوج مرات متابعه. الكره تبدلات. اللي كيسحب له اي ماتش سهل، اي ماتش خصك تعطي له حقه، وحتى حنا خصنا نتعلموا منه parce que يمكن ما حطيناش حق. نحققوا هذا الماتش ديال جنوب افريقيا. بالفعل، يعني ذكرتي خصوصا الاطار الوطني اللي كيشرف الكره المغربيه، وحسين عموتة ورفقه الطاقم اللي كان مع هشام ادريسي وباقي اللي شرفوا يعني الاطر المغربيه. ننهيو كذلك بتصفيات كاس العالم، غادي يكون عندنا جوج المباريات امام زامبيا وامام منتخب الكونغو، اللقاءين الوديين غيكونوا، خصوصا بانه التصفيات غتكون في شهر يونيو، غتكون كاين الوقت بانك ان شاء الله توجد منتخب اللي يكون حاضر على مستوى التصفيات. كان الوقت وما كانش الوقت. عندنا الماتش شهر 3 بعدا باش نرجعوا في المستوى ديالنا، نرجعوا في الثقة ديالنا. الماتش في الدار، نديروا une revue d'effectif تاعنا. خصني نشوف دابا شي لاعبين اخرين. كنا مشينا في واحد cycle اللي من la Coupe du Monde حتى la Coupe d'Afrique، دابا cycle اخر، واللي كيهمنا هي دغيا نربحوا هاد الماتشات ان شاء الله باش نتاهلوا لكاس العالم 2026، باش تكتب لي المغرب تاهلت يمكن المرة الثالثة متابعه، اللي ما درناش يمكن في l'histoire، donc تكون مزيان. ولا دوزنا، ça voudra dire غنديرو 4 fois consécutives. علاش 2030 هي في الدار، donc ولا دوزنا في 2026 غندخلوا في l'histoire، غتكون المغرب غدوز 4 Coupes du Monde consécutives ان شاء الله. وليد، كاس اسيا كانت بقطر، منتخب قطر فاز باللقب، كوت ديفوار نظمت كاس افريقيا، فاز بالكاس. كاس جاية ان شاء الله جايه. انا بغيت شوية نزيد عليك شوية هذا، ولكن ما عندي ما ندير. الضغط كاين، شوف، بغيتي ولا ما بغيتيش، ملي كديرها في الدار عندك une responsabilité، عندك شخصية باش تجيبها، عندك جمهور غيكون معاك. حنا خصنا نكونوا في مستوى ديالنا ان شاء الله باش نجيبوها. نعم، خاصة واحد النقطة اللي ما غاديش ننساوها هو وليد الركراكي في الندوات الصحفية وفي التواصل مع وسائل الاعلام، يمكن بعض المرات كتبغي تتحدث بالعربية وبالدارجه، يمكن كتفهم شي شوية الامور غلطه، ونتمنوا بان يعني راه المعنى يمكن كيحاول يعبر عليه. كيفاش كتشوف هذه النقطة وليد؟ لان هذه النقطة ديما. ودابا بغيت تقول لي الشماك، قلتي الشماك، ما بقيت كنعرف شكون الشماك. هو الكويري شماك. Bien sûr. لا، مزيان ملي سولتيني علاش انا كندير الجهد ديالي باش نهضر بالدارجه. ديما، واخا يفهموني ولا ما يفهمونيش، واخا الناس اللي autour de moi ديما كيقول لي هضر français وتهنى، كنقول لا، راني في بلادي، واخا هيدا خصني الشاور. من بعد، بحال اللي قلت لك، كاين اللي عندهم النية اللي يفهموا الدارجة ديالو، كاين اللي ما عندهمش النية غيمشيو يفتشوا في شي حوايج ما قالهاش ولا باغيين يفهموها غلطه. حق ديما ملي كنهضر بقلبي وكنقول اللي عندي، وبغيت نشرحها بالدارجة ديما. نعم، حنا ديما كنقولوا بان لما يكون العلاقة يعني ما يتعلق بالمنتخب المغربي كنا نكونوا بجانبه، سواء الجماهير، سواء وسائل الاعلام، كل يعني المتداخلين على مستوى المنظومة ديال كره القدم، نكونوا مع المنتخب المغربي نساندوه. اكيد الا كانوا بعض الامور فنحاولوا انه نستافدوا من الايجابيات وندفعوا بها، والسلبيات كذلك انه نصحوها. غنخلي لك كلمة للجمهور المغربي، شنو غتقول ليه وليد الركراكي قبل ما نسالي؟ لا، الجمهور ديما بحال اللي قلت لك من الاول، bien sûr يسمحوا لينا، surtout انا كمدرب، علاش الشخص، علاش responsabilité انا اللي هزيتها. يسمحوا لينا ملي ما فرحناش بيناتنا بحال في كاس العالم. بالحق انا كنامن ديما هاد الجمهور كبير، ديما هاد الجمهور كيف كانت الفرحة في كاس العالم، ديك البكيه اللي كانت في هاد Coupe d'Afrique، نتجمعوا ان شاء الله باش نوجدوا ان شاء الله la meilleure Coupe d'Afrique possible، باش ان شاء الله نتعاونوا باش نجيبوا هاد Coupe d'Afrique في الدار ان شاء الله. ان شاء الله كاس امم افريقيا المقبلة غتكون في المغرب ان شاء الله، كلنا نكونوا يعني مجندين ان شاء الله باش انه اللقب ان شاء الله يبقى في المغرب. شكرا لك وليد الركراكي، لانه فتحتي لنا قلبك وحاولتي نتحدث وانك تواصل مع الجمهور المغربي وتوصل كل الاشياء اللي يمكن كنا كنتحدثوا فيها على مستوى حتى الجمهور، ولانه الهموم، لان الجمهور المغربي كيبقى عنده هموم بانه دائما يشوف المنتخب المغربي كما كنقولوا في ال top وفي في احسن الاماكن. لما كنت في نصف نهائي كاس العالم كل شيء كان فرحان، كل شيء كان سعيد. اكيد النتائج اللي يمكن ما سيراتش الطموح ديالنا في كاس افريقيا. نتمنى كل التوفيق مع الطاقم التقني، وان شاء الله مازال يكون عندنا لقاءات باش ان شاء الله، ان شاء الله. شكرا، شكرا وليد.